السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، صحة مزيانه ان شاء الله. اليوم فيديو مختلف اكيد، كما كتشوفوا معايا الوالد ديالي، والمهم جيت نشوفوا مع كنيان، الله يشافيه لينا ويخليه يا ربي الوالد مسكين ويطول لي الله في العمر يا ربي. الوالد ديالنا راه ظريف العمر هذا ماشي كنشكر كضحك دابا حدايا. المهم خلي لك با الكلمه، قولي السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي السلام عليكم، كي دايرين؟ كي دايرين وليداتكم؟ بخير؟ نتوما بخير؟ نتمناو لكم هذا الشهر مبارك سعيد، يدخلوا علينا بالصحة والسلامة والصيام بالكمال ان شاء الله. ان شاء الله، علاش لا، ان شاء الله. المهم لقيتوني انا يلاه جيت من مراكش، خليت الشتا شوية والعجاج، كازا شوية الجو ديالها ما بيهش. المهم الله يرحمنا يا ربي، اللهم امين، ويعطينا على قد النفع يا ربي. والمهم ومنني انا جيت مسافرة وشحال ما شريت، شريت لي واحد ال cadeau هو الوالدة، وقلت هكا باش نتفكروا شوية. هادشي كاين واحد ال cadeau بسيط، ولكن المهم شوفوا واش غيعجبو ولا لا. نتوما تهلاو في والديكم، نتوما تهلاو في والديكم اسيدي. حنا غنشوفوا سميتو، انا قلت باش يكون شنو خاصو voilà. المهم انت الوالد، بسم الله. خويا بان لي ويقول لي شريتي تليفون، قلت لي وايلي على تليفون، انا راه ما عنديش تليفون. المهم الوالد ديالي ها هي غنحلو باش نشوف. بسم الله، هذا فضل ربي هذا. شوفوا با واش غتعجبو الريحة. هذا با دايرة ريحه باش ما بقاش كلشي. هاي غنحلوها. وازل العابدين واجي اجي شوف معانا الريحة اللي جبت لبا. اجي حنا دايرين فيديو. اجي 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 ريحوك شوية، اجي وقول لنا رايك بصراحة، عاد تعيب فيها ما تخسرش هذا. هادي راه هديه، هادي ما خصها غادي يخسر. انت با شنو هي الهدية؟ شي حاجة بسيطة، هي هديه. فكرت قلت غندير با، اش غندير با، قلت ندير ليه ريحه. هادي راه هديه، عبود لي ياخذ الروايح. بارك الله، بسم الله. هو الاول، بسم الله. المهم هذه هي الريحة اللي جبت لبا. انا الملك السيس يا عسكر. حنا كيتحلاو هادشي، بلاتي نشوف. هو الوالد تستاهل. هذه والله القطع ديال العود، ديال العود. هادي هي الريحة الوالد ديالي، انا اللي كنا غنطيحوها كل يوم الدار ولات. بسم الله، زوينة زوينة. بسم الله، وعطينا رايك. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. كي جاتك زينة؟ بسم الله، بسم الله. زينة بالريحه زينة زينة. اي الريحة ناوية تهرس ولا شي حاجة، شدت فيها شي عين. زينة زينة. ايوا بصحتك. انتم تبرعوا على والديكم الله في ولادكم وفي ولادكم ومن هادشي مع والديكم. والله يخلي كل واحد يخلي ليه والديه ويتفكرهم واخا بشي حاجة قليله. الوالدين راه وصى عليهم الله سبحانه وتعالى، وهادشي اللي كاين. المهم وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه الريحة تاع الوالد نبدا نمشي ندير معاها، ندير معاها هي فيديو باش تشوف ردة الفعل. وعندك كبار احدهم وكلهم وفضلهم كان كما صغيرة. وصافي فيديونا هو هذا. المهم شفتوا الوالد، حيت كلشي بزاف الناس كتسولوني على با هو هذا، واحد الانسان ظريف وغزال. صافي هادشي اللي كاين. المهم انا كتلف لي هضره حدا با. هذيك الفرحة اللي فرحانة وصافي، حيت عادي ما شفت با انا راه من شهر 9 ياك با، من شهر 9 حنا دابا في شهر 2 الحمد لله، ومع الخدمة نتوما عارفين وهداك الشيء. صافي هادشي اللي كاين. ويلا خلينا لكم راحة وراحة بال. نشوفوا الفيديو، ديروا لنا les j'aime، les commentaires، بارطاجيو الفيديو. عجبت الريحة وغنقول لها تبعي الفلوس. الفلوس راه كتسكت الدري اللي بكى، كاتمين عليها السكة المسكاته. بابا غير ياك. الفلوس، خاصك فلوس. هذا انا بابا غير الفلوس. والحمد لله، اللي جاب الله رباح مع الدراري. هادشي اللي كاين. اللي جاب الله رباح. تهلاو في والديكم. ياك با، مهلين فيك، قول الصراحه. دابا فرشنا في الفيديو، مهلين يا فيك ولا الله لا؟ يرضي عليكم كاملين كاملين. قول واش ولادك مهلين فيك ولا لا؟ قول الله يحفظ وليداتي ويحفظ الله وليدات يحفظ. المسلمين. الله، اياه، الله يحفظ الجميع. وبعد منا شر الخلق. الله يحفظ والله الجميع. يلاقينا ما احسن منا. الله يرحم الجميع. امين امين يا ربي. الله ويلا. يرحم ميتينا ويرزق حيينا. امين يا ربي، امين. الله يشفي مرضانا. امين. ويرحم امواتنا. امين يا رب. الله ينصر سيدنا. اللهم امين. الله يهني روعة الإسلام. اللهم امين يا ربي. الله ينصر من نصر الدين. امين امين. الله ينصر ديننا المحمدي، آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والحمد لله. يلا الخوت، نخليكم راحه وراحه البال، تهلاو ليا في راسكم. السلام عليكم الاخوان. وهنايا فاش كنتو عقلتو فاش شريت واد امليل، شريت لبا املو، ها هو شريت، كنت شريت واحد نص كيلو املو زوين تاع اللوز، مع في الاخر كيديروا لك فيه العسل الحر واعر. ايوا الوالد باش مع مريض، يلا يلا تقوت لينا. هادشي اللي كاين. الوالد هذا شريتو لك الوالد قبل ما تمرض. مزيان، الله يرضي عليك. من واحد التعاونيه كاينه في واد امليل وتيصاوبوا داكشي زوين، هي الاخر في الفوق كاع، في الشلال الفوق كاينه، وعرفتي واعر. اللهم المذاق زيدنا. ديالو واعر بزاف. نتوما عرفتي. اللهم زيدنا. ما جبتش ولا حدايا معلقه نقصنا. باش نوريكم. صافي هادشي اللي كاين. يلاه تحياتي وتهلاو ليا في راسكم. رمضان مبارك ان شاء الله. الا تفكر شي حاجه نبينا معاكم، ما تعدل تفكرش. سيدنا رمضان. هادشي اللي كاين الوالد. يلا تعدل سلامه. سيدنا رمضان.